عمي عمر، هاو باقي بعث لك حبه دلع، هاي وين شوف. دلع وين راهي؟ هاي دلع هاي. هنا روح. ادعي له، ادعي له ربي. نحلوه شوكه دايره. حلو، شوفوا حل. بسم الله. يا مخوش راشيه. ليش يا والله لا راشيه. قول له، قول له شو تقول له، تشوف او مليحه ولا راشيه؟ والله يعرف هذا. شوف تشوف. شوف. شوف تشوف، انت ذوق، انت ذوق، انت الاول. هاك تموت. شوف تشوف، هاك هاك هاك، لا يجرحك يجرحك، كل شوف كل شوف يا عمي عمر، هاي راشيه، كل شوف هاك. بسم الله. حلوه ها. مليحه. يا والله مليحه. شو تقول له؟ بلا بعد هنا راشيه. ايه تقول له كلمه، تشوف. نقول له على كل حال الدلع هذه الباقي تاع سكرة، نشكركم جزيلا على الاتصال تاع المباشر هذا، ما وحقا من قال ولا وين؟ راه في بيتنا. كيسمى سافانا ولا كيسموها. المهم احنا بعثنا الدلعة مثل ما رشي على كل حال. في عش. ها تاع الدلعة هذه شكون مولاها؟ على كل حال الدلعة هذه نقدروا نشكروه شكون جزيلا على الدلعة هذه والاتصال تاعها وموليها من قال ما من ثم من بيتنا وراه حتى لهنا للجزائر. ادرار. ها؟ ادرار ادرار. أدرار، نشكروه موليها واللي جابوها واللي حطونا الدلعة هذه. على كل حال الدلعة هذه مولاها يباصي. ان شاء الله. ها. يباص ان شاء الله. يباصي ديتا. رشيه شش. لا عاش شوف. رشيه رشيه. وجا الثانيين. شش. هي.